Bonsoir les amis, ça va? J'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. Et bienvenue dans cette nouvelle séance dans laquelle on va traiter la deuxième partie de l'association du passage اللي غادي نشوفوا فيها des exemples من les romans اللي عندكم في البروغرام. يعني اليوم ان شاء الله في هاد لا سيونس دaujourd'hui غادي نشوفوا التطبيق ديال داكشي اللي شفتو معاكم لا ديرنيير سيونس. عطيتكم كاع لي فورم اللي كتحط عليهم لاسوسياسيون دو باساج. يعني الا كنتي مازال ما شفتيش لا ديرنيير فيديو سير تفرج فيها هي الاولى وجي كمل معايا التطبيق. غادي تمشي ليكزامان فاهم لي لاسوسياسيون دو باساج من هاد لي دو فيديو اللي غادي نخدم معاك. خليك معايا. Alors, كيف قلت لكم في لا بريزونطاسيون غادي نعطيكم دي زيكزامبل تيري من لي زاني باسي متفقين على لا دوزيام كيسيون دو ليكزامان ريجيونال. دونك اون فا كومونسي بار لو كونت فيلوزوفيك بور لي كانديدا ليبر كانديد او لوبتيميزم دو فولتير. كيف كتشوف معايا هنا في الطابلو عطيتك دي زيكزامبل على لا دوزيام كيسيون. مي قبل ما نجاوبوا على هاد لي زيكزامبل خاصنا نمشيو نكونوا فاهمين لي زيفينمون برينسيبو. داكشي علاش غنحاول نعطيك ان ابيرسي جينيرال سور لي زيفينمون كي سو ديرول دون لو كونت ومن بعد نشوفوا لي زيكزامبل. علاش؟ حيت في لا ديرنيير سيونس شنو قلت لكم بلي الا بغينا نجاوبوا على لاسوسياسيون دو باساج خاصنا نكونوا فاهمين لا فيش دو ليكتور. عقلتي معايا ياك اللي كيكون فيها دي انفورماسيون سور لوفر لوتور لو تيتر لو جونر. دونك هذه كتسمى لا فيش دو ليكتور. وقلت لكم عاود غنحتاجوا لي زيفينمون برينسيبو الاحداث المهمه. دونك انت خويا غادي تمشي ليكزامان فاهم وحافظ لي غير هاد لي زيفينمون اللي غادي يعاونوك كيف ما غتشوف معايا في لا سيونس في لا ريبونس دو لاسوسياسيون دو باساج. متفقين؟ Alors on va commencer par le conte philosophique Candide ou l'optimisme de Voltaire. Le chapitre 1, l'expulsion de Candide du château Paradis pour sa relation avec Cunégonde. Donc انت غتحفظ لي لي زيفينمون هكذا ا تور دو رول. Alors بالنسبه لو شابيتر 1 تعرف لي لو ليو. باش تجاوب على لاسوسياسيون دو باساج خاصك تعرف لو ليو. نو سوم او سو باس لي زيفينمون اين تدور الاحداث. في لو شابيتر 1 غنكونوا في ويستفالي. متفقين؟ شنو غيوقع في لو شابيتر 1؟ تو سامبلومون غادي توقع لينا ليكسبيلسيون دو كانديد دو شاتو بارادي. دونك ملي تنقول لك ليكسبيلسيون يعني الطرد. كانديد غادي تطرد من داك لو شاتو من ديك القلعه اللي كان كيعيش فيها اللي كان كيعتبرها كوم لو بارادي يعني بحال شي جنه فوق الارض. لو شاتو دو مسيو لو بارون. دونك كانديد علاش غادي تطرد من هاد لو شاتو؟ pour sa relation avec Cunégonde. Donc هنا عرفنا la cause de l'expulsion de Candide. Donc هذا هو l'événement du chapitre 1. Le deuxième chapitre, Candide غادي يمشي لا فيل فوازين الويستفالي. شنو غادي يوقع له؟ غادي توقع له l'enrôlement forcé de Candide dans l'armée bulgare. يعني التجنيد الإجباري. كانديد غادي يجندوه إجباريا وغادي يديو l'armée bulgare. Un jour Candide était en train de se promener. خارج كان كيتسركل مع راساتو هو راه ان سولدا وخارج كيتسركل. الوغ هنا غادي يوقفوا عليه لي سولدا وغادي يلقيو عليه القبض. دونك كانديد a été arrêté par qui؟ par les soldats. دونك شنو هي لا كونسيكونس؟ شنو هي النتيجه ديال هادشي؟ il fut fessé par les soldats. دونك هنا غادي يقوموا لي سولدا بالجلد ديالهم. دونك حفظ ليا deuxième idée principale. Le chapitre 3 شنو غادي يوقع في لو chapitre 3؟ Dans le chapitre 3 غتكون عندنا une guerre واحد الحرب اللي غادي توقع بين les Avars وبين les Bulgares deux régions. donc chapitre 3 نمشي ليكزامان عارف بلي غادي توقع فيها لا guerre الحرب. متفقين؟ كانديد شنو غيدير في وسط هاد الحرب؟ كانديد se cache et s'enfuit. كانديد غادي يتخبى وغادي يمشي يهرب واخا هو ان سولدا ما غاديش يشارك في هذه الحرب. دونك كانديد n'a pas participé dans la guerre entre les Bulgares et les Avars. Dans le chapitre 4 هنا غادي نشونجيو لا ريجيون غادي نكونوا في لا هولندا. كانديد غادي يمشي يهرب لا هولندا غادي يمشي لهولندا. هنا ملي غادي يمشي لهولندا غادي يتلاقى مع بونغلوس. يقدر يسولك في ليكزامان ويقول لك كي هي بونغلوس. بونغلوس هو لو بريسيبتور دو كانديد يعني هو المعلم ديالو. متفقين؟ اي كوا انكور اي il va rencontrer Jacques l'Anabaptiste اللي هو لو بيانفيتور. جاك لانابابتيست هذا سي ان بيرسوناج هو اللي غادي يقدم ليد الكانديد يعني غيقدم له يد المساعده. دون لو شابيت 4 كانديد غادي يتلاقى مع دو بيرسوناج. غادي يتلاقى مع سون ميتر مع المعلم ديالو اللي كان تفارق معاه في لو شاطو. دابا ما تنساش راه كنخدم لاسوسياسيون دو باساج يعني كنعطيك غير لي زانفورماسيون اللي غادي تحتاج ما كندخلش معاك في لي ديتاي. دونك كانديد غادي يتلاقى مع المعلم ديالو اللي كان تفارق معاه في لو شاطو وفي نفس الوقت غادي يتلاقى مع جاك لانابابتيست اللي هو لو بيانفيتور. دونك ملي تنقول لك لو بيانفيتور يعني المحسن هو اللي غادي يساعد كانديد وغادي يتهلا فيه وغادي يعطيه ما ياكل. دون لو شابيتر 5 شنو غادي يوقع؟ لو نوفراج du bateau qui cause la mort de Jacques et le tremblement de terre.
أخويا le chapitre 5 un chapitre des malheurs واحد le chapitre اللي عامر بلي malheurs مآسي غيوقعوا فيه deux malheurs. Le premier غادي يكون عندنا le naufrage du bateau qui cause la mort de Jacques. غادي يكونوا غادي للبرتغال غادي للبرتغال غادي في لو باطو غتجي واحد لا طومبيت وهنا هذيك السفينه غادي تغرق. من بعد ملي غادي يوصلوا لليسبون شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع ان ترومبلومون دو تير يعني واحد الزلزال. دونك انت في ليكزامان غادي يسولك هاد لي كيسيون غايقول لك شنو اللي استقبل كونديد وشنو اللي استقبل بونغلوس من يلا حطوا رجليهم في ليسبون. دونك غادي تقول له استقبلهم ان ترومبلومون دو تير. دون لو شابيتر 6 شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع لوتودافي. هذا هو ليفينمون برينسيبال دو شابيتر 6. دونك لو شابيتر 6 غتكون عندنا لوتودافي. الوغ شنو هي لوتودافي؟ هي المحرقه. هنا هذوك الضباط ديال التفتيش باش غادي يوقفوا الزلزال غادي يفكروا في انهم يحرقوا الناس وهذا الشيء كيدخل في دي كرويونس سوبرستيسيوز افكار خرافيه. فهما كانوا كيعتقدوا انه هذا الزلزال هو غضب الهي. الا شدوا بعض الناس اللي هما كيقولوا واحد الافكار مخالفه للكنيسه وحرقوهم فالله غادي يسامح لهم. دونك شنو غيديروا في لو شابيتر 6؟ غادي يقوموا بحرق ديال الناس ومن بين لي بيرسون اللي غادي يقوموا بالحرق ديالهم غيكون عندنا بونغلوس. بونغلوس غادي نشنقوه اللي هو لو ميتر دو كونديد وكونديد غادي يقوموا بالجلد ديالو. فوالا هادشي اللي غيوقع في لو شابيتر 6. دون لو شابيتر 7 اللي هو لو ديرنيي شابيتر غادي نشوفوا لا كومبان دو ليسبون يعني غنكونوا في العروبيه ديال ليسبون. هنا كونديد من بعد ما غيتم الجلد ديالو غادي يتفارق مع بونغلوس حيت غادي يشنقوه. كونديد فا رونكونتري اون فيي غادي يتلاقى مع واحد المراه اللي كانت عجوز. الوغ هذيك المراه سي ال كي ا سوانيي كونديد كي ا ايدي كونديد يعني هي اللي غتعالجو هو اللي غتشافيه من داك الجروح. متفقين؟ دونك هادو هما لي زيفينمون اللي غادي نحتاجو باش نجاوبو على هاد لي كيسيون اللي تحطوا في ليكزامان ريجونال. دونك خليك معايا غادي نمشيو دابا وغادي نتريتيو اونصومبل كيسيون بار كيسيون. الاخوان بعد ما فهمنا لي زيفينمون اللي غادي نحتاجوهم بور ريبوندر على لا سيتوياسيون دو باساج دابا نقدروا نخدموا لي زيكزامبل. Alors on va commencer par le premier exemple. C'est un examen de CASA 2017 pour les candidats libres. L'événement اللي تحط في le texte c'est la visite du pays d'Eldorado. يعني غيمشيو يزوروا le pays d'Eldorado. متفقين؟ لو شابيتر 18. حنا ما كيهمناش ليفينمون اللي تحط في لو تكست بقدر ما كتهمنا كيفاش تحطات لا دوزيام كيسيون. الوغ كوم فو فوايي دون ليماج شنو طلبوا منا في لا دوزيام كيسيون. دونك شوف معايا لا دوزيام كيسيون. الوغ غادي نقراو اونصومبل بور سيتيي ليكستري سي دوسي يعني من اجل تأطير. لاحظتوا قلتوا على هاد بور سيتيي ديجا خدمتها معاكم في لي فورم ديال لاسوسياسيون دو باساج. من اجل تأطير هذا النص اعلاه يعني النص اللي كاين الفوق répondez par vrai ou faux. هذه محبوبات الجماهير. جاوب لي بصحيح او خطا. دونك عطاونا لاسوسياسيون دو باساج بلا ميثود ديال فري فو. دونك غادي نقراو لي بروبوزيسيون. كيف قلت لكم الا عقلتوا في لا بروميير فيديو قلت لكم كيعطيونا 4 بروبوزيسيون. ها انت كتشوف على عينك اخويا ها هما 4 ديال لي بروبوزيسيون. لا بروميير Candide vivait heureux dans le château de monsieur le baron en Westphalie. انا حافظ غير دوك لي زيدي برينسيپ ما متعمقش انا في لا ليكسيون باش نقدر نجاوب فري او بيان. كونديد فيفي اوغو يعني كونديد كان كيعيش بسعاده دون لو شاتو دو مسيو لو بارون يعني كان كيعيش بسعاده. دونك شنو قلت لكم على داك لو شاتو؟ كان كيعتبر جنه فوق الارض. لو شاتو دو كي دو مسيو لو بارون وعطاونا حتى لو ليو قال لك اون ويست فالي. ها انت شوف معايا ليفينمون لو شابيتر 1 فري او بيان فو. دونك سي فري تبارك الله عليك جاوبتي عليها مزيان. La deuxième proposition, Candide était chassé du château par le baron. Et Candide تطرد من le château par qui? Par le baron. Vrai ou bien faux? Donc la réponse vrai. لاحظتوا هما الاسئله اللي كنجاوبوا عليهم غير بالضحك. علاش؟ حيت انا ضابط لي زيفينمون برينسيبو. دونك ما تبقاش تخلع عليا من هاد لا كيسيون. كنتي فاهم لي زيفينمون برينسيبو غادي تجاوب عليها تو سامبلومون. بالعكس هاد لا كيسيون ساهله بزاف. Parmi les questions banales qui sont l'examen. La troisième proposition, Candide participait à la guerre entre les Avars et les Bulgares. Candide وشارك لينا في la guerre بين les Avars و بين les Bulgares. واش كانديد شارك في la guerre؟ شنو قلت لكم الاخوان؟ Candide dans la guerre se cache et s'enfuit. Donc la réponse est fausse. تبارك الله عليك. La quatrième proposition, Candide rencontrait des malheurs à Lisbonne. شوف السؤال شحال زوين. كانديد rencontré. كانديد تلاقى مع لي مالور تلاقى مع المآسفين في لشبونة.
ها هي لشبونة. شنو قلنا غادي يوقع في لشبونة؟ غادي يكون فيها لو نوفراج وغادي يكون فيها لو ترومبلومون دو تير. اخوان انا ما تعمقتش معكم في لي ديتاي، راه عطيتك غير داكشي اللي غتحتاج في ليكزامان. راه هاد لي زيفينمون غادي يساعدوكم بزاف بور ريبوندر على لا سيتوياسيون دو باساج. هذا هو ليكزامان متفقين؟ دونك هذا سي ان اكستري ان اكزامان اللي كتحط في كازا 2017 متفقين؟ دونك غادي نمشيو لو دوزيام اكزومبل. لو دوزيام اكزومبل راتراباج دو فاس 2021. ليفينمون اللي عطاونا في لو تيكست لو شابيتر 18. هنا شوف كيفاش حطوا لا سيتوياسيون دو باساج. الوغ كوم فو فويي كيف ما كتشوف معايا خويا، قرا معايا لا كيسيون. بور سيتيي لو تيكست من اجل تأطير هذا النص دون لو، يعني من اجل تأطير النص في القصه. كومبليتي لو باراغراف سويفون. عقلتوا على لا ديرنيير سيونس شنو قلت لكم الاخوان؟ قلت لكم انا كيعطيونا باراغراف وكيقول لك عمر لي لي بوانتي. انا كنوريك وعطيتك اخويا عطيتك لي زيكزامان ديال 2021 اللي تحطوا في لاني ديرنيير باش تشوف داكشي على عينك. دونك دابا غتولي تجاوب على لا كيسيون فاسيلمون. Alors, غادي نقراو ensemble le paragraphe. Cet extrait est tiré du conte. هذا النص هو مقتطف ولا مقتبس du conte. عمر لي لي بوانتي شنو غنقولوا؟ conte philosophique. conte philosophique. تبارك الله عليك. لو جون يعني النوعيه الادبيه. intitulé. عقلتوا على intitulé شنو قلت لكم كتعني؟ يعني اللي سميتو شنو سميتو؟ Candide ou l'optimisme. Écrit par كتب من طرف. Par qui? Par Voltaire. Bravo عليكم. Et publié en la date de publication. قلت لكم في ليكزامان ملي كنبغيو نجاوبوا على لاسوسياسيون دو باساج كنحتاجوا لوتور وكنحتاجوا لو تيتر ولو جون ولا دات دو باريسيون. الوغ امتى تنشرت لينا القصه؟ L'œuvre a été publiée en 1759. Bravo عليكم. نكملوا لو باراغراف. Après un long périple يعني من بعد واحد السفر طويل le personnage principal qui s'appelle Candide accompagné de qui؟ شكون اللي مرافقو كاكامبو اللي هو لو فالي ديالو المساعد ديالو. arrive au pays. فين وصلوا لإلدورادو حيت في لو شابيتر 18 قلنا غيكونوا في لو بيي ديلدورادو و il découvre اللي غادي يكتشف في هاد لو بيي شنو غادي يكتشف؟ لابوندونونس اي لا ريشيز. يعني في هاد البلد غادي يلقى فيه واحد الثروه كبيره بزاف، يعني غيلقى فيه واحد الغنى متفقين؟ Donc, هذه هي l'association du passage. Observons l'exemple suivant. Donc, هذا c'est un rattrapage de Rabat 2014. L'événement اللي تحط عندنا في le passage, c'est le chapitre 4. Donc, شنو قلنا وقع في le chapitre 4. Donc, في le chapitre 4 غتكون عندنا la rencontre de Candide avec qui? Avec Pangloss et Jacques l'Anabaptiste اللي هو داك المساعد اللي غادي يساعدو. Donc, غادي نمشيو ونشوفوا كيفاش تحطت l'association du passage. Pour situer le texte من أجل تأطير النص répondez aux questions suivantes. أجيب عن الأسئلة التالية. عقلتوا على هاد لا فورم ديجا عطيتها لكم. هاد لا فورم عطيتها لكم مع لي فورم دو l'association du passage. قلت لكم كيعطيونا واحد لا كيسيون جينيرال على لوفر. فهنا شنو قال لك؟ A et B. A. Dans quel pays européen se trouvait Candide؟ حطوا لنا لو شابيتر 4. سولك اخويا سؤال عليه نص نقطة. اشنو قال لك؟ ما تنساوش بلي l'association du passage عليها ان بوان متفقين؟ الوغ dans quel pays européen se trouvait Candide؟ دونك فين كاين كانديد؟ قلنا كاين في لا هولندا. احنا جاوبنا. بي qui avait aidé Candide dans ce pays. شكون اللي ساعد كانديد في هذا لو بيي؟ الوغ شنو قلت لكم؟ شكون اللي ساعد كانديد في لو شابيتر 4؟ سي لو بيانفيتور هذاك المحسن جاك لانابابتيست متفقين؟ دونك هكذا تحطات في ليكزامان de Rabat 2014. Donc il خدينا le quatrième exemple. Donc هذا l'examen de l'oriental يعني الأكاديمي ديال جهة الشرق de 2020. لاحظتوا حتى لي زيكزامان اللي جبت لكم ديال 2020 2021. لو باساج اللي تحط في لو شابيتر 7 كيفاش حطوا لنا لاسوسياسيون دو باساج. دونك شنو قال لك؟ حطوا لك لو شابيتر 7 لا كيسيون 2 قال لك دابري فوتر ليكتور دو لوفر يعني ما غاديش نجاوبوا من النص غادي نجاوبوا من لا ليكتور جينيرال دو لوفر. Candide est chassé du château parce que يعني Candide قد طرد من القلعة parce que يعني غتقول ليه لا كوز عطاك لي شوا وقال لك ريكوبي لا بون ريبونس ونقول الجواب الصحيح. عقلتوا على هاد لا فورم كنت وريتها لكم في لا بروميير فيديو. Il s'est moqué du baron de Tendetentron يعني كان استهزأ من لو بارون اللي هو مول ديك القلعة مول القصر. B il a volé les bijoux de la baronne يعني حيت سرق المجوهرات ديال لا بارون اولا il a embrassé la fille du baron. Donc فين هي لا بون ريبونس؟ شنو قلت لكم؟ Candide تطرد من لو شاطو نكون عارف غير ليسونسيال. Pourquoi? Pour sa relation avec Cunégonde. Donc il a embrassé la fille du baron
هذا كان السبب في انه يتطرد من لو شاطو. Et enfin, il a le cinquième exemple. Donc, هذا l'examen de l'Académie de Dakhla 2021. حتى هنا عطاونا le chapitre 7. ولكن كيفاش حطوا لنا l'association du passé. La deuxième question dit si chacune des affirmations suivantes est vraie ou fausse. Donc, عطاونا des affirmations قال لك اجيب بصحيح او خطأ. Alors, غادي نقراو هاد les affirmations ونحاولوا نعطيو la réponse. Candide a rencontré son maître Pangloss le lendemain de la guerre en Hollande. Candide تلاقى مع son maître Pangloss le lendemain في اليوم الموالي ديال الحرب اللي كانت دارت فين في لا هولندا. فوالا vrai ou bien faux. Vrai. ها انت كتشوف فيها على عينيك. في لا هولندا كانديد تلاقى مع بونغلوس. راه ماشي بالضروري نحفظ لي ديتاي. B. Pangloss, Candide et Jacques l'Anabaptiste en bas en Angleterre. يعني بونغلوس وكانديد وجاك l'Anabaptiste الى عقلتو شنو قلنا ملي كانوا غاديين في لو باطو. الوغ فين كانوا غاديين؟ واش كانوا غاديين لانجلتير؟ واش كانوا غاديين لانجلتير؟ نو ما كانوش غاديين لانجلتير. دونك لا ريبونس اي فوس. انا عطيتكم تماك لو ليو. سي pendant la traversée يعني خلال هذيك الرحله ديال السفر ملي كانوا قاطعين البحر جاك l'Anabaptiste a trouvé la mort. Jacques l'Anabaptiste a trouvé la mort. قرا معايا مزيان شنو قلنا؟ Le naufrage du bateau a causé quoi? La mort de Jacques. هذاك العاصفة الغرق ديال لو باطو a causé quoi? La mort de qui? De Jacques. Donc هاد la proposition est vraie. تبارك الله عليكم. Alors غادي نمشيو la dernière proposition D. شنو قال لك؟ شوف معايا ليماج. En arrivant à Cadix يعني en arrivant à Cadix ملي وصلوا لكاديكس Pangloss et son disciple sont condamnés par l'Inquisition. واش مني وصلوا لكاديكس؟ شوف معايا لو ليو اللي عطاونا. En arrivant à Cadix مني وصلوا لكاديكس كانديد المعلم ديالو عدموهم l'Inquisition. شوف شنو مكتوب هنا. شنو قلنا غادي يوقع في لو شابيتر 6؟ غادي يوقع لوتودافي هي اللي قلنا غادي يحرقوا غادي يعدموا فيها الناس. واش هاد لوتودافي وقعات في كاديكس؟ نو. شنو قلنا؟ وقعات في لو ميم ليو في ليسبون. دونك لا بروبوزيسيون اي فوس. عزيزي التلميذ عزيزتي التلميذة شوف شنو قلت لكم تكون عارف غير لي ليو لي بيرسوناج و لي زيفينمون برينسيبو. لي ليو لي بيرسوناج لي زيفينمون برينسيبو غادي يخليوك ما تضيعش لا نوت اللي كتحط على لاسوسياسيون دو باساج. متفقين؟ فوالا سي لا فان دو لا سيونس. غادي نعطيكم ان شاء الله ان رونديفو في لا بروشين سيونس اللي غادي نتريتاو فيها لاسوسياسيون دو باساج في لي زوفر الاخرين اللي عندكم في البروغرام لو بير غوريو و إلا ديشين فوا ان فيو كوبل اورو. هكذا غنكونوا فهمنا كاع لي فورم ديال لاسوسياسيون دو باساج اللي كيتحطوا وفي كاع لي زوفر اللي عندكم في البروغرام. استودعكم الله.